اللي احنا بنعملها دي يا كمال بيه. قلبي عندك يا انسة شهيرة ومقدر حزنك على الوالد. معقولة شهيرة تسيب الستات فوق وتنزل الشارع؟ أنا من بدري عايزة كمال بيه علشان أتكلم معاه. مساء الخير يا كمال بيه. أنا تحت أمرك في الإجراءات القانونية للوراثة وضرائب التركات. وتأكدي مش هنسيبك لوحدك. أرجوك بلاش الأسلوب اللي دايماً بتكلمنا بيه ده. أنت عارف إن المسرحية دي كلها علشان واحد تاني غير بابا. أنت تعرف كويس قوي إن بابا عايش. شهيرة. لا يا ثاني. لازم نعرفه ان هي دي الحقيقة. سيبها تتكلم يا استاذ سامي. عمري بابا عايش. البصمات مش بصماته. وسامي قابله في المطار وهو راجع وقال في دليل بيقول انه عايش. الله يرحمه. انا عارف ان الصدمة جديدة عليك لكن ممكن اسلفك الدواء ده مهدئ فرانكلايزر حباية او اتنين هيهدوا اعصابك. عن اذنكم ربنا معاكي. اعرفوا ان عمك هو اللي عمل الحاجات دي كلها. عمي جاي متفرد كل اللي يهمه هيورث ايه من بابا. امال يعني هيكون مين اللي عمل ده؟ انا في كوبس في نافوخي ضرب. العكيس كمال يعرف. لاحظ يا سامي ان نص الناس اللي جم في المدفن وفي الصوان من رجاله كمان. دي مش جنازه بقى. دي تبقى كبسه. شوفها بنت الناس ابوكي مات ودفناه تعيش انت بقى بسك على الكلام. سامي بابا ما كانش بيحب يسوق العربيه بالليل. كان دايما بياخد تاكسي. اشمعنى اللي لادي بالذات اخد العربية؟ انت فاهمني يا ثاني؟ انا فاهم حاجة واحدة بس. ان انا بعد يومين هشرف في مستشفى المجانين. انا اسفة يا ثاني. انا تعبتك معي. انت مالكش ذنب في العذاب اللي انا فيه ده. انا مهتم بالموضوع اكتر منك يا شهيرة. انت عندك دافع واحد بس. انا عندي اتنين. ايه هو؟ ممكن اعرفه ولا سر؟ الاولاني انت عارفاه. تاني نفسي تعرفيه. يا مين اسمعه منك؟ شهيرة انا بس. وانتي؟ انا بس على خير الله. Thank you.
أنا مش زعلان أبدا يا منى. وأنا مش عارفة طب ده أنا فهمان. ما احنا بنتفسح هنا وهناك حيصير نازلين مراجيح وهنا مراجيح وهنا. ده مش معناه إنك مبسوط وكلام العين هو المظبوط وعنيك بيطول. خليها تقول ازاي ده شيء ما اسكتش عليه. مالك يا جلال مالك فيه كان ليا صديق دايما ينفعني في وقت الضيق. تشوفينا تقولي اتنين اخوات وده فعلا كان ولا اخ شقيق. وتوفى زمان ولا كان عيان. طب زعلان ليه كلنا حنموت. كان مخلص ليا وقلبه حنون اطلب لحنان. وده مين يا جلال المرحوم توت. توت مين يا جلال. توت عنخامون. لا بقى ده كلام واحد مجنون يظهر مش ناوي تقول الحق. بصراحة وبكل صراحة لا إنما زعلان.